هادي غادي تخليني نوصل ليهم بلا سلو، كون عرفتها كون خديتها العام اللي فات. المهم بغيت نوريك هاد l'accessoire، الله وعسى ينفعك انت famille. حيت الاغلبية فينا اللي عنده الشجر fruitier والفاكهه اللي بعيدة كنبقاو تسناها حتى طيح بوحدها. المهم هاد l'outil راه composé من une perche اللي هي télescopique، يعني كتطلع وكتهبط وحدها، فيها 4 متر، وعاد باش كتزيد عليها الطول ديالها. غادي نوريك شحال كيركبوا ليها ديال les accessoires اخرين من غير هذا اللي كيقطف التفاح. لهذاك اللي بعيد راني ما غاديش نبقى نخليه حتى يطيح هذا باش نهزو. ها انت غادي نوريك، غادي نجي ليها بهذا حتى غادي نوصل ليها وغادي نقطفها وغادي تطيح في ديك الشبكه. شنو بان لك فاميليا، مزيان ولا لا؟ حيت راه كيركبوا فيه حتى des accessoires اخرين اللي منهم هاد البروصه، une petite fourche، ال crochet، حتى ال semoir باش كتزرع les graines. المهم انا من جهتي les outils Wolf كاع اللي تقديت راهم مازال عندي لحد الان. عندي manche واخد ليه ال râteau اللي غناخذ ليه حتى هاد الكراطه وغناخذ ليه الشطابه. شحال كيتقتصد ديال l'espace، surtout ملي ما يكونش عندك كل حاجة بال manche ديالها، يعني كل حاجة بالدراع ديالها، يكون عندك غير دراع واحد وبزاف ديال les accessoires. المهم فاميليا، راني ملي خديت ال microbule وصلوني مع حتى السنان، ولكن ما فيهمش البولون اللي normalement راه ماشي هاد les boulons اللي كيتسموا excentriques، كيخصهم وحدين spécial كيتسموا des boulons à picot. الخص اللي كيكون عنده الراس مدور من الفوق وواحد ربعه د الكروشيات اللي شحال ما زيرتي كيتخشاو في ال godet. اللي محتاج انا بعدا راه ال diamètre ديال 12. شتي منين جيت نكومونديو من عند KPC وانا محتاج 12، طلبوا لي 7 اورو الواحد. درت بناقص وقلت غادي نديباني بهادو ما بين ما صيفطوا لي الشينوا ديالي، ما غادي يوصلوني على شهر هما واحد l'accessoire جديد كومونديتو لديك الماكينة اللي خديت معاه في الاول غير ال godet باش نشارجي التراب، الحجر والى اخره. بلا هاد السنة نقدر ندير به غير ال curage ولا ال grattage ونشارجي به داكشي اللي décompacté. بعد المهم عند Bricomarché كناخذ هاد الحاويه ب 60 سنتيم ونرجعها معايا شحال ما بغيت. داكشي علاش استفدت وعمرت بداك، راه ما كيعبروش يحسبوا الكيلو، كيشترطوا عليك غير ان هاد البواطه ما تبقاش محلوله، يعني عمر فيها شحال ما قديتي. صغيرة كدير 40 والكبيرة كدير 70 سنتيم، وتعمر فيها فيسات، بولونات وحتى المسامر، يعني تقدر تخلط اللي بغيتي. شنو بان لك انت احسن فاميليا، ملي كيتشرى الحبه، ملي كيتباعوا هاد البولونات للكيلو، ولا بهاد الطريقة اللي كتسمى ال vrac؟ من جهة اخرى كنشارك معك هاد les facteurs، يعني هاد العوامل وهاد المعلومات اللي انا فاش ما كانت عندي حتى تجربه وما كنت كنعرف ندير والو، ندبر على شي حاجة ولا كيفاش ندير ليها. هادشي اللي غنقول لك راه ماشي باش نمن عليك، غير باش ناكد لك فاميليا على انني فاش كنت باغي نتعلم ما لقيت حتى شي واحد يساعدني، شارك معايا تجربته، ولا على الاقل يقدر يموتيفيني، يعني يحفزني منين نشوفو خدام. ما يخبيوش علينا الاسرار ديال المهن ويقول لك هادشي راه صعيب بزاف، يعني ما كان حتى شي بن بوزيد لا بالعربية ولا بالامازيغيه. شارك معايا الحاجة بالخبايا وبالاسرار ديالها، وما يخاف لا من منافسه شريفه ولا ماشي شريفه. الهدف ديالي هو التوعية ديال الامة ديالنا ونوصل لهم داكشي اللي يمكن بعيد عليهم، يكونوا في المغرب ولا في الجزائر، الله يجعل حتى في السعوديه. واني جاوبتك فاميليا ديالي اللي سولتيني العديد المرات كيفاش دخلتي يا بن بوزيد لوسائل التواصل الاجتماعي. المهم اجي نرجعوا للفايده. اللي سولني على la charge وجوج الصعيبه في السوق، نقدر نجاوبك، اي واحد يقدر يتعلم ليها. باش نعطيك معلومة من هاد ال tableau de bord، ملي طفي ال contact ضروري تسكت هاد ال coupe-courant اللي هو اللي كيحبس العداد ديال الساعات، يعني بحال ال compteur ديال ال chronométrage ديال السياره، يعني واخا طفي ال contact راه كيبقى يزيد يحسب السوايع. خلاصه ملي كيكون فيها 0 ساعة راه ما كاينه جديده، شحال ما تزادوا ديال السوايع راه كيتعتبروا ساعات ديال العمل ديالها. في البيع والشراء ديال هاد الماكن d'occasion بحال les mini-pelles حتى هما، راه حنا كنشوفوا شحال ديال العدد ديال الساعات اللي تحركوا، هذاك هو اللي كيقيم الثمن ديالو. من جهة اخرى قبل من اي استعمال، واخا ديال الماكينات اللي كنكريهم راني كندور عليهم ب la pompe à graisse، كيفاش وريتكم ملي كندير la graisse في ال pont arrière ديال ال quad. المهم هذه عندها des vannes اكثر من ال quad، داك الشيء علاش كومونديت pompe à graisse automatique تخليني نشارجي هاد دغيا وبلا ما نبقى نبومبي بيديا.